السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا نرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم جديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الرابعة ابتدائي نيفو سي ام 1 من كتاب كوكليكو. إذا هذا الدرس غادي يكون ديال لو نون بروبر اي نون كومون. إذا كما تشوفوا في هذا الدرس هذا عندنا ديال ليكسيك عندنا فيه نون بروبر اي نون كومون. قالك avant de commencer nomme 5 objets que tu vois devant toi puis 5 camarades de classe. غادي تحاول تعطي تسمي 5 ديال الحوايج اللي تتشوفهم قدامك و5 ديال الأسماء ديال لي كاماراد ديالك في الكلاس. باغ اكزومبل نتا جالس غادي تشوف شنو تتشوف قدامك. تتشوف قدامك لا ميتريس لي زيليف لا طابل لي شيز ولا لي طابل لي شيز لي فونيتر لا بورت لو طابلو لا تروس لي كايي. هادو بعض الحوايج اللي تنشوفهم قدامنا في الكلاس وتعطيه 5 ديال الأسماء ديال لي زامي ديالك. إذا écris ces deux noms. غادي تحاول تكتب داك لي دي نو 10 5 5 وغادي تحاول تشوف تكومباريهم مع لو فوازان ديالك. شنو غادي تلاحظ بأن هادوك الأسماء ديال غادي تلاحظ بأن هاد الأسماء ديال لي زامي ديالك ما عندهمش واحد ديتيرمينون قدامهم، وداك الشيء اللي عطيتيه بحال لا ميتريس كنقولوا لا وعاد ميتريس، يعني داك لي نو هادو قدامهم واحد تيمو ولا ان ديتيرمينون. اذا هاد الشيء غادي نشوفو ان شاء الله لا ديفيرونس بين هاد لي نون بروبر اي لو نون كومون. جوبسيرف اي جو لابور. غنحاولوا نقراو شنو عندنا مكتوب تما ونحاولوا نجاوبوا على لي كيسيون. Alice, Bis et Marion vont assister à un défilé de monde à New York. Mais dans les coulisses, il se passe des choses bizarres. Jackie, le célèbre top modèle, a mystérieusement disparu. Alice est décidée à mener l'enquête. إذا كيما شفتوا عندنا واحد لي مو تما سوغلينيي بالصفر وعندنا دي مو سولينيي. إذا قال لك السؤال الأول quelle est la nature des mots soulignés que désigne-t-il. داك les mots soulignés عندنا un défilé ou les coulisses les choses ou l'enquête. إذا شنو هما les mots surlignés. les mots surlignés قالوا لنا ماشي les mots soulignés أنا راه غلط. les mots surlignés يعني أليس وبيس وماريون ونيويورك. شنو هادوك sont des. alors les mots surlignés هادوك اللي بالصفر sont des noms سميات. un désigne une ville اللي هي نيويورك et les autres désignent des personnes سميات ديال des personnes اللي هي أليس وبيس وماريون. السؤال الثاني قالك par quoi commence-t-il pourquoi. باش تيبداو هادوك إذا تيبداو بماجيسكول أ والأخرى بيس تتبدا ب ماجيسكول ماريون تتبدا بإم ماجيسكول ونيويورك تتبدا إن ماجيسكول و إيكغيك ماجيسكول. إذا il commence par une majuscule car ce sont des noms propres. Ce sont des noms propres. نمشيو للسؤال الثالث قال quelle est la nature des groupes nominaux soulignés. إذا عندنا souligné عندنا un défilé ou des coulisses ou des choses ou l'enquête. شنو هما هاد la nature ديالهم. إذا les groupes nominaux soulignés sont des noms communs. هادوك ce sont des noms communs. السؤال الرابع قالك au quoi sont-ils différents de noms propres. باش هما مبدلين على les noms propres. إذا هادو les noms communs ils désignent un objet ou une chose ou une personne ou un animal de façon générale وتيكونوا غالبا تيكونوا précédés par un déterminant. تيكونوا مسبوقين بواحد لو déterminant بحال un défilé عندنا un les coulisses هي les des choses des l'enquête l'apostrophe. إذا هادو تيكونوا دائما عندهم déterminant قدامهم. إذا نمشيو للجغوتية قالك اون ابل نون بروبر. نون بروبر هي شي سمية ديال شي مدينة ولا سمية ديال شخص ولا حيوان ولا جبل ولا شي حاجة. لي نون كي ديزيني اون بيرسون ولا ان بيي ولا اون ريجيون ولا ان فلوف ولا اون مونتاني ولا ان انيمال ايتترا. قالك il donne une identité et commençons par une majuscule. تعطينا واحد ليدونتيتي واحد الهوية لديك البلاصة وتتبدا دائما بماجيسكول بحال أليس لويس. Alice ou Louis, on a des personnes. Mélo, Tom ou Jerry, des animaux. On a l'Espagne ou l'Algérie, pays. La Seine ou le Nil, fleuve. Tunis ou le Caire, ville.
Donc, on appelle nom commun les noms qui désignent un objet, une chose, une personne, un animal de façon générale et sont souvent précédés d'un déterminant. هادو هما les noms communs قلنا اللي يقصدوا لنا واحد l'objet ولا شيء ولا une personne ولا un animal de façon générale بصفة عامة. إذا وتيكون مسبوقين بواحد déterminant بحال le défilé, une enquête, les coulisses, ma robe, ce chien, un enfant. إذا نمشيو دابا les exercices بالنسبة للتمرين الأول قالك souligne les noms propres غادي نحاولو نسطرو على les noms propres. Betty, إذا عندنا Betty, et son frère Paul, إذا عندنا Paul, vont passer leurs vacances en Espagne, عندنا Espagne. Ils vont à Madrid, عندنا Madrid, et après à Barcelone, عندنا Barcelone. À Barcelone, تعاودت Barcelone, سطروا عليها. Ils projettent de visiter le parc Güell, عندنا Güell, et la maison Godet, la maison Godet, هي نسطروا عليها. Le vol de Paris, عندنا Paris, à Madrid, عندنا Madrid, va durer 1 heure. Leur oncle Edward, عندنا Edward, et sa femme Maria, عندنا Maria, vont les accueillir à l'aéroport بوراخا. بوراخا عندنا بوراجة تما ولكن هاديك بسبليونية، إذا باراخا ماشي بوراخا، باراخا بسبليونية، مطار ديال باراخا ديال مدريد، إذا باراخا دو مدريد، عندنا مدريد. نمشيو للتمرين الثاني قالك كلاس لي مو سويفون دون ان تابلو سولون كيل ساجي دو نون بروبر ولا او دو نون كومون. غادي ديروا واحد الطابلو وديروا فيه واحد البلاصة فيها نون بروبر وواحد الجهة نون كومون. أنا نحاول نستعمل لكم الألوان، غادي نستعمل الأحمر والأزرق. إذا غادي نستعمل الأحمر بلي نون كومون لي نون بروبر والأزرق لي نون كومون. Portugal non propre, voyage non commun, mode non commun, Algérie non propre, Québec non propre, l'Atlas non propre, Maradona non propre, chaussures non commun, styliste non commun, fourrure non commun. التمرين الثالث قال complète chaque phrase avec un ou deux noms propres. إذا exemple عطاونا لا بلجيك est un pays وعطينا في عطينا سون ديفي. إلا نعطيو شي جوج سميات ديال المدن بحال حنا ناخدو غير المغرب غادي نقولو الرباط وسلا، إذا رابا إي سالي. وكيديرو كازابلانكا، كينيتخا، فاس، مكناس، تازا، الرشيدية. إذا بزاف ديال المدن اللي ممكن ديرو تما. بي est un pays africain، شي دولة إفريقية. نعطيكم مثال ديال لا تونيزي، تونس. ممكن ديرو l'Algérie، لو ماروك، l'Égypte، la Mauritanie، لا ليبي. إذا بزاف ديال الدول اللي ممكن ديروهم تما بالنسبة للدول الإفريقية راه كاينين بزاف. بالنسبة للسي قالك إت ان بيرسوناج دو كونت، شي بيرسوناج دو كونت قريتو لي كونت تعطيونا شي سمية ديال دي بيرسوناج دو كونت بحال سوندريون ولا ألادان. أنا نكتب لكم بينوكيو. بينوكيو إت ان بيرسوناج دو كونت. دي إت ان برينون فيمينان، شي سمية ديال شي بنت. إذا إكزومبل نسرين، فاطمة، نوال. كاين بزاف ديال لي نون فيمينان، لي برينون فيمينان. بالنسبة قالك سون دي برينون ماسكولان، برينون ماسكولان اسماء ديال الدراري ديال الذكور. إذا ماسكولان نعطيكم باغ إكزومبل بدر و أسامة. عندنا اف est un personnage de dessins animés، شي بيرسوناج ديال dessins animés بحال إكزومبل ديال تانتان، تانتان إيميلو، تانتان. دابا اذا هما هادو التمارين اللي كانوا عندنا في هاد الدرس هذا ديال لي نون بروبر اي لون كومان. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد الدرس هذا مزيان، نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الاوفياء. لا تبخلوا علينا متابعي قناتنا ديروا بارطاج ديال لا فيديو هكا اللي عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي تنقدموا في القناه ما عليه الا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو اللين ديالها في لابوات ديسكريبسيون، ولا ممكن تخليو لينا غير كومونتير. الى هنا استودعكم الله والى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله، الى اللقاء.